تطل على مكان اجتماع موسى بالخضر عليهما السلام، وتجمع اليوم أبرز الزعماء والقادة والملوك حول العالم. حرب يونيو كانت شرارة ولادتها، وإن كانت إسرائيل أسستها فمصر جعلت منها جوهرة عالمية، أيقونة السياحة في الجمهورية المصرية والشرق الأوسط بل والعالم كله. شرم الشيخ جوهرة مصر اللامعة، هل حقا أسستها إسرائيل؟ وكيف باتت من أهم المدن المصرية وأشهرها حول العالم؟ وما الحدث الذي تشهده المدينة ويجمع شخصيات عالمية بارزة؟ لنتابع معا في هذا الفيديو، ولكن كالعادة متابعينا لا تنسوا الاشتراك وتفعيل زر الجرس. مدينة السلام التي أسستها الحرب. رغم معارضة مصريين كثيرين بل واعتراضهم على هذه المعلومة، إلا أن أغلب المصادر الرسمية ومنها وزارة الطيران المصرية نفسها تشير إلى أن المدينة تم تأسيسها على يد إسرائيل، إذ يعود تاريخ تأسيسها إلى عام 1978، أي حين كانت تلك الأراضي بيد إسرائيل بعد هزيمة المصريين في حرب يونيو. وقد أطلق عليها الإسرائيليون بداية اسم عوفيرا، وجعلوها مركزا عسكريا لقاعدتهم الجوية. وعوفيرا هي بلد مذكور في التوراة يؤمن اليهود بأنه غني بالذهب والموارد وكنوز سليمان عليه السلام. عام 1982 استعادت الحكومة المصرية المدينة، والتي أصبحت اليوم بعد 20 عاما من استعادتها من أهم المدن السياحية في مصر والشرق الأوسط والعالم كله. مقصد السياح من حول العالم. لا يمكن ذكر شرم الشيخ دون أن تتبادر للذهن على الفور مكانة المدينة السياحية حول العالم، فهي وجهة مفضلة للسياح اليوم سواء العرب أو الأجانب، وذلك بسبب موقعها المتميز وطبيعتها الخلابة، إذ تتميز المدينة بموقع جغرافي فريد يجعل التنقل إليها متاحا برا وجوا وبحرا، فهي تقع بين خليج العقبة وخليج السويس بالبحر الأحمر، وربما ذلك هو سر مناخها الرائع وطبيعتها الخلابة، إذ تمتد على مساحة 480 كيلومتر مربع، وتمنح السياح خيارات لا تعد ولا تحصى لقضاء عطلتهم التي ينشدونها. ورغم تضاريسها التي تجتمع معا مكونة تلك المكانة السياحية، إلا أن خليج نعمة يعتبر أهم تلك الميزات، فهو مثالي لممارسة رياضة الغوص والسباحة وركوب الأمواج، كما لا يستطيع الناظر إلى شعبه المرجانية أن يزيح أنظاره عنها، حتى لا يقال إن الأدلاء السياحيين ما أن يدخلوا هذا المكان حتى يواجهوا صعوبة في إخراج السياح منه نتيجة تعلقهم به وانسجامهم مع طبيعته الخلابة. موقع اجتماع موسى بالخضر عليهما السلام. بحسب دراسات مركز البحوث الأثرية والنشر العلمي بسيناء، فإن هناك مكانا وحيدا في العالم تنطبق أوصافه على المكان الذي ذكره الله تعالى في سورة الكهف، والذي شهد لقاء موسى بالخضر عليهما السلام. وهذا المكان هو منطقة رأس محمد في مدينة شرم الشيخ، تحديدا عند نقطة التقاء خليج العقبة وخليج السويس بجنوب سيناء. فبحسب الخبراء فإن وصف مجمع البحرين لا ينطبق جغرافيا على أي مكان في العالم إلا رأس محمد، لأنها تجمع خليجي العقبة والسويس في بحر واحد وهو البحر الأحمر، وهنا ينطبق عليها لفظ مجمع الذي يختلف كليا عن لفظة التقاء. معالم ساحرة. كثيرة هي المعالم التي يمكن للسائح زيارتها في هذه المدينة، والتي تتنوع بين الأسواق الشعبية التراثية والفنادق والمنتجعات السياحية. لكن عادة ما يبدأ سياح شرم الشيخ جولتهم من السوق القديمة التي يفوح منها عبق مصر، إذ تجد فيها فخر المنتجات الزراعية والصناعية المصرية. ولخليج نعمة في المدينة قصة خلابة أخرى، حيث يعد قبلة السائحين العاشقين للجلوس والتمتع بضوء القمر،
بينما يتميز خليج القرش أيضا بمناظره الطبيعية الساحرة ومنتجعاته السياحية العالمية. أما تسميته فترجع بحسب بعض الروايات إلى كثرة أسماك القرش فيه، والتي سكنته منذ 12 عاما. ولا يمكن ألا يمر زائر شرم الشيخ بمحمية رأس محمد، التي تعتبر أشهر معالم سيناء على الإطلاق، وصنفت كمحمية طبيعية مسجلة في التراث العالمي منذ عام 1983. أكثر ما يميزها الشواطئ المرجانية الموجودة في أعماق المحيط المائي، الذي يبدو شفافا لدرجة أن الأسماك الملونة والسلاحف البحرية التي تميزه تظهر بوضوح من تحت الماء، كما أن الشعب المرجانية والتي تبلغ أكثر من 150 نوعا مختلفا تحيط برأس محمد، بينما تتموضع أسفله العديد من الكهوف المائية. رغم ذلك فإن محمية أخرى تحتل لقب أكبر محميات المدينة على الإطلاق، وهي محمية أبو جالوم، التي تبلغ مساحتها 650 كيلومترا مربعا، إضافة إلى مناطق خلابة وفريدة كثيرة تتموضع في شرم الشيخ، منها محمية نبق وجبل سانت كاترين والغرقانة وغيرها. ملوك ورؤساء ومشاهير تجمعهم مدينة السلام. منذ عام 1982 إلى اليوم تطورت المدينة بشكل ملحوظ، حتى أنها باتت واجهة مصرية استثنائية في العالم، والمدينة التي تختارها الحكومات المصرية المتعاقبة لتستضيف فيها المؤتمرات واللقاءات والمنتديات المهمة المحلية أو العالمية، حيث احتضنت شرم الشيخ منتدى شباب العالم ل4 دورات، وقد أطلق عليها مدينة السلام نتيجة تميزها في إقامة عدد من المؤتمرات والقمم العالمية. بينما تستعد المدينة في هذه الفترة لاستضافة مؤتمر قمة المناخ COP 27 في 6 نوفمبر 2022، والذي يأتي في وقت يطرق به العالم ناقوس الخطر بسبب أزمة المناخ العالمية التي تهدد عالمنا وكرتنا الأرضية. وإثر دعوة رسمية من أنطونيو غوتيريش الأمين العام للأمم المتحدة من قادة العالم، يتوقع أن تجمع أرض هذه المدينة الساحرة قادة وملوكا وأمراء وزعماء من أكثر من 197 دولة حول العالم، بينما يقدر عدد الحضور المتوقع مشاركتهم في المؤتمر ب40,000 مشارك سوف يجتمعون لمناقشة قضية تعتبر قضية الساعة اليوم. ومن أبرز الأسماء التي أكدت حضورها الرئيس الأمريكي جو بايدن والرئيس الفرنسي إيمانويل ماكرون، إضافة إلى رئيس الوزراء الإسرائيلي يائير لابيد ورئيسة الوزراء الإيطالية جورجيا ميلوني، أيضا رئيس الوزراء الهولندي. بينما سيكون من ضمن الحضور من الزعماء العرب ولي العهد السعودي الأمير محمد بن سلمان. شرم الشيخ تزداد مكانتها يوما بعد يوم، وتثبت نفسها كمدينة ذات مكانة عالمية على خارطة العالم، ليس كمدينة سياحية فحسب، بل مدينة ذات أهمية دينية واقتصادية وسياسية. أما تسمية المدينة الساحرة فتتعدد الروايات ويختلف المؤرخون حولها، ولا يوجد حقيقة مرجع يؤكد صحة سبب تسميتها، إذ ذكرت تقارير عديدة أن شرم هي كلمة من أصل عبري تعني الشق في الجبل، بينما تذكرها المعاجم العربية على أنها شق من جانب. أما الشيخ فتعني الزعيم، ويقصد به شيخ إحدى قبائل البدو التي عاشت قديما في سيناء. قد جمعت الكلمتان فأصبح الاسم شرم الشيخ.